وردة وردة، هاك ردو السان ديرو مع خاطر وردة. هذه جات وحده جابت زوج هكذا، قالت لنا لقيتهم 40000 تاعي، هذه 40. انا قلت لها روحي لي وعاودي. لا، 80000 هذه على القياس. هذه ماشي 40. تاع دراري برك لي. لا لا، غلطت المرات. انا كي هادو. حطيتهم في السلة قلت لها روحي. ما حطيتش انا كاع في السلة، حطيتش في السلة. انا كي لقيتهم في السلة نخلع. ثاني هادو كي لقيتهم في السلة خلات. هادو، لا لا، هادو les modèles 40 ب بالي 40. نعرفهم، هادو هادو نعرفهم. تاع الكورة هذيك. بالي attention. نعرفهم. لا لا، 100000، 100. قلت لها روحي لي الأول. وراه هذوك 100000، 100. شحال هكذا؟ وراه هذيك 280. هذه وين نديرها؟ طلعيها للفوق، ديرها في مونكا، طلع للفوق. لي هذه برك، انا ديت منها من تحت. ركبيها عليك مونكا، دبري لك مونكا وطلعيها لك. هكذا البيجامه تاع. ما انت كيف ركبت هكذا بلا حر وما يطلعش. انا شوية طول لا كيش ياك. صباح الخير عليكم خالتي خياتي، مرحبا وسهلا بكم لهنا ورانا، رانا في المحل تاع بينان. اهلا خويا، ça va؟ لاباس؟ solde عظيم عظيم كما قلنا، solde من الكبار، solde اقسم بالله غير تبيع وتبكي، les prix بزاف بزاف raisonnables. مرحبا وسهلا بكم، مازلنا دوكا وكاين غاشي، مازلنا بربي ان شاء الله غير الحشيه ان شاء الله راهو كاين. مرحبا وسهلا بكم، اللي سمعت سمعت، اللي ما سمعتش اختي هاي الفرصة تاعك ما تضيعيها، surtout العرايس. les prix رانا نقولوا بزاف raisonnables، تسمى تجيبي مليون ديري في بالك تكملي جهازك وتروحي. مرحبا وسهلا بكم، solde bien sûr في السلعة تاع الصيف برك. يسلمك، تعيشي حنا، سلمي عليهم، كيف الحمد لله. سلام اختي، ça va؟ واش راكي مليحة؟ لاباس؟ والحاجة المليحه واش كاين عندنا ال solde وكاين بزاف صوالح جدد كيف كيف، تسمى كي تشقاي على جيب بزاف raisonnable، سواء في ال peignoir ولا بيجاما تاع الشتيوه ولا كاين les modèles جدد وكاين ال solde. هو الاغلبية الناس راهي تجي les soldes، لخاطرش les robes حجاب عندنا فيهم les prix هبال هبال هبال، ما تشوفيهاش سومه الجملة وما تشريهاش، تسمى من les prix كاينين من تحت ال prix تاع الجملة. وراه واش بيها؟ طلعيها، ما كاش بلاصة الفوق، خلاص حطيها غير هنايا، بقات حبه دوك تجيك شي وحده تديرها. ها في الفولار ها تباعت ب 600 ومعاها يلا سومه راده سومه راده. شحال راهم دايرين لها؟ والله ما على بالي، دوك نشوفوا الطقس تاعها. ال salopette مش كانت باقية حبه ها 290. ها هو خلاص خلاص داوهم كاع. درت la chaîne ساعة باه نقيس، كي قست لقيت الربه صغيرة. صافي les tailles رفدو. خويا les salopettes اللي كانوا كاينين. salopette خلصت، ما salopette خلصت. كيما هادو لهنا كامل prix solde 80000، 80000، 80000، 80000. هذه دارت 120000، voilà تاع لاستيك 120، 80، هذه 170 في les couleurs مازالوا فيها بزاف، 60 في les fuseaux. صبري بنتي. عمود ديك الجبل مشاش في ديال الاحمر وشنو هي؟ تاع حزام. والله ما على بالي بنتي، دوري وشوف. واش حبيتي؟ رانا فاتحين الحشيه غير جوية غير للسبعه، 7، 7:10 رانا مازلنا فاتحين. مرحبا. وسهلا بكم. اللي حاب يستفسر على اي حاجة، كاين هذا الموديل مازال ما شافوهش، ها راهو اللور مازال ما شافوهش، وباقي منه les tailles في les grandes tailles. السومه تاعو رعده رعده، انا نقولوا prix solde يا مدام. ديك هذه في الفولار بضاعة تركيه كامل، ال local كاين، تسمى واش تحوسي تشري كاين. روب حجاب عندنا من 90,000 وطلع، هاي تخيلي 90,000 تشري حجاب وتخرجي به في الزنقة يا مدام. عندنا موديل هذا في les grandes tailles، ها هاو مازال كاين منه حبيبات. يلا اللي حبت ت profiter نوضي الميسيو تاعك هبليه يا مدام وخرجيه، قولي له روح نروحوا عند ديدي راهي داير الحفله. مرحبا وسهلا بكم. عندنا كاين les chemises لهنايا 100,000 100,000 نزلت منها كيف كيف بقاو حبيبات. يلا تباعت ب 390، من 390 ل 100,000. اللي ما امنتش اللي راهي تقول لك ها هو يكذب ما ديروش عليه، رحت وما لقيتش ال solde. اختي العزيزة bien sûr تجيني غدوه ما تصيبيش ال solde، انا نهضروا على اليوم، اليوم يخلص بربي ان شاء الله. pantalon classique 50,000 50,000، pantalon classique تركي كاين في الترك وكاين في ال local 50,000 50,000. les liquettes 100,000. معليش نصورو؟ اه صوري اختي ماشي مشكل. الو les liquettes 100,000 50,000 50. veste classique ها 100,000. هذيك la liquette ال beige تاعها كبير. البارح كاين ensemble ما هضرناش عليه كيف كيف، les dames ما تعطيش l'occasion. هذا وين خرجنا ensemble classique تركي في ال original، pantalon تاعو جاي في ال carré voilà. هذا بعته بيدي 680,000، راهو 290,000. les tailles تاعو يبدا من 38 وطلع حتى لل 52. veste classique 190,000، الجبة كلش ب 100,000، كلش 100,000. الطويلة 100,000، الجبة هذه على هذه كلش ب 100. l'ensemble 190,000، هذيك 60 60. عندنا في زوج جديد، ها motif جديد تاع les cordons اللي راهو داير حاله حاله، les couleurs دنيا من دنيا. الصومه تاعو 100,000. peignoir 3 pièces تاع شتيوا كيف كيف راهو كاين voilà. ها les motifs كيف كيف، زيت peignoir وحده، بيجاما في الخشينه تاع شتيوا ب les manches اللي راهي تجهز. مرحبا وسهلا. تاع القفالي هذه راهي دايرة حاله كيف كيف 140,000 140,000. احمد دير الله على الحانوت، انا راني نخدم مانيش نقصر مع الناس. عندنا هذا 300، هذا لا 480,000. جبه قبيليه هذه 150,000 150. عندنا هذه تباعت ب 390 190,000، هذو 100,000 جبه normal 100,000، هاي 100,000 100,000 يا مدام. قبيليه هذه 100,000. عندنا la liquette هذه تباعت ب 360 190,000. عندنا هذه وهذه 190 في les grandes tailles، هذو spécial les dames les grandes tailles. شحال هذه؟ ورا 100,000 700. عندنا les jupes اللي هنايا باطل، هاي ال solde يبدا ماشي من 20,000 ولا من 40,000، ال solde يبدا من الباطل ويطلع. عندنا هذو باطل، ها اللي تدخل الحانوت تقضي تجي خارجه ترفد حاجة منها وتروح. يلا ها فيها la liquette، فيها la jupe، فيها la chemise مخلطه لهنا chariot، هذا باطل لله في سبيل الله. ها روحوا يا دراهمي روح، نبيع ونبكي، نبيع ونبكي على زهري. يلا خلونا نخرجوا من الصيف، خلونا الناس اللي تقول لي مصطفى على ما تخبي السلعة، ما عندي وين نخبي، ما نخبي ما نحوس نفهم. انا بعقلية نمشي بها، اللي ما تباعش ب 100 تتباع ب 20,000. يلا عندنا هذه تاع شتيوه les poches دخلت جديدة، هذه قوة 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 ليك قوة، motif بزاف هبال. عندنا فيها deux motifs، كاينه هذه وفيها الحوته، الحوته تاعها المنافر راهي مداريه، ها هي déjà الحوته تاعها تجي لهنايا، تجي bien sûr مطراسيه لهنايا، تجي sur taille، تحت تجي ضيقه. حاجة في ال top كيف كيف. بارطاجونا ال live هذا يلا. هذا ensemble اللي حبيت نوريه لكم كيف كيف. ها ensemble 190,000 ensemble بال pantalon تاعو في ال carré. شحال بعتوه؟ 180,000. ها 190,000 l'ensemble، pantalon تاعو في ال carré 190، تباع 390. هذا 190,000 l'ensemble. السلام على السلامة وشاكي ça va مرحبا بك. كلاسي كاينه هادو كاين فيها les tailles، مازالت فيها les tailles. كاين ensemble تاخذي راي، تاخذي راي ديريني في الراي شري. عندك ارواحي هاك بقات حبه، ها بقات فيها زوج حبات، هذه 36 وهذيك شحال. هادي ensemble نقول لك تركي تباع ب 690، انا دايرين له 350 350. عيشه غير هدي ارواحي. هذا ثاني شبانية تاع يلا 180,000. partager vidéo اختي، partager vidéo، جيبي جارتك، جيبي جارتك. 190,000. ها واش نزيد لكم فوق هذه؟ ها 100 و 120,000. لا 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 ماشي هكذا خاوتي، ماشي هكذا. 150,000 150. ها في الرف في les grandes tailles. ها رحل يا madame، jamais صارت في بينان وما زيدش تصرى. اللي عادت تعاود تصرى غير عند مصطفى. يلا partager ال live هذا، جيبي خياتك، جيبي جارتك، قولي لجارتك المسمومه هذيك جيبيها غيريها يا مدام. ليك هذا في الخشين كيف كيف. شوف خلوطه خلوطه، تشوف اوت داخل في جونفي. يلا الرحل. عندك les vestes jean طوال كاين ياك ماشي solde. الو الو كاين الجين، كاين الدنيا. سمحي لي بنتي ان شاء الله ما حكمت حتى واحد. bien sûr راني نهبط التليفون داير possible تاعي. وراه 80,000 بيجاما كلش ب80. ها كاينه طويلة وكاينه في القصيرة هذه 240,000، والطويله هذه 340. كاينه هذه 310. فيزو تاع الشتا. نرحل غير اللي ما بغاش تلبس. ensemble 80,000 80 3 pièces. 80,000 60,000 60. ورا هذاك فيه ال noir برك. 190,000. يا كريم يا مولاي يا يلا partager ال live هذا، partager ال live هذا. ملايا يا ربي على الملايا. les motifs اللي تباعت ب 680 يا ودي داخله في الباطل. كاينه ب 190,000. روح ال live هذا على بالك لا درتو، اقسم بالله غير درتو على الناس، على بعض الاشخاص اللي يظلوا في les commentaires ويبحثوا ويقول لك باللي بكش منها ويكذب ويديروا منها. ها بالغاشي الناس راهي تشري. بس ها هذا هذه هاي حطاتو هنايا، راحت كسمه تزيد تنافيكي وتجي ensemble. ها تركي. ها يا ربي. ها اللي قلت ويكذب. ها راسك، ها يا راستك. ها ensemble تركي complet. ها 350,000. اقسم بالله غير فيستا كلاسيك وحدها في local ما تجيبها لكش. انا نعطيك ensemble complet في تاع الترك هو بالبونطالو تاعو ب 350. زيد يلا. الا ما جاش بنتي معليش ماشي مشكل، تبدليه فيه les tailles. هذه يجيب لها سبته، جيب لها سبته هذيك. بلا سبته لا liquette. Liquette هذه شحال شريتي؟ ها 100,000. ها liquette. فيرساتشي. تبان شابه خير. معليش يعرفوها. هذا قلت simple. 50,000. كاين لهم يهضروا يقول لك يكذب وما كاش منها. 100,000. Liquette في الطويلة فيرساتشي 100,000. ماشي local، تركيا في ال original. زيد لك 100,000. هادو تاع هادو وحدهم وهذه ال gris وحدهم، d'accord. هاك. البونطالون ولا إيه. تفضل. وهذه لا لا ماشي تاعي، سمحي لي، ال gris. ايه بس هذه يسمى 150 تاع ال sweat هكذا. لا لا، تاع هادو هاك سوا سوا. البونطالون. ايه خلاص، OK. زيد رفدت فاياجة. فاياجة ليك هذه. انا هذه اقسم بالله غير نوريكم هذه، صبر ندور ديالي. ربة تاع جين، الله الله، رب حجاب في الجين. فوق كي تجي سقسيها قولي لها شحال شريتيها، تسمعي بودنك. هذه تاع هذاك. زيد لك. ال gris. خلاص عليا هذا حنا 130. شوف ربة هذه ما نقدرش نوريها لكم، ربة تاع les panneaux اللي دي مجرجه ثاني top بزاف شابه. يا ودي غير ال original، لا مجال للخطا. ماناش نبيعو في local، رانا نبيعو في السومه، في السلعة تاع الترك بسومه local. اسمح لي، هاني جيت يا صاي، هاني جيت ماما. شد لي، حبيت حجاب اليوم كسرت على بالي. تشوفيها غير في الانستغرام هذا، اقسم بالله غتشوفيها غير في الانستغرام. هذه ما عندهاش السومه. هذه كي جبناها للحانوت الضربة الاولى خدمناها في رمضان، مشتريه تقول لي شحال، نقول لها ساومي، خاطرش موديل ماشي محلي، بضاعة تركيه اختي. هذا local حبوا يقلدوه ما قدروش يقلدوه. ال solde يا madame. la jupe، اللي حبت تلحق بالجيب plissée تركيه كيف كيف، تباعت ب 390,000، 190,000، 200 في الله. زين 20,000، 20,000، body 20,000. وال solde رانا نقولوا اليوم يخلص اختي، ما تضربيش 3 ايام 4 ايام تجي ليا تقولي لي وراه ال solde. ال solde باذن الله الرحمن الرحيم اليوم نكمله. بيضاء.